ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو هاء همزة يا. حروف مفردات. حروف مفردات: ألف ألف با با تا تا ثا ثا جيم جيم ها ها خا خا دال دال ذال ذال را را زا زا سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طا طا ظا ظا عين عين غين غين فا فا قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة يا يا. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال را زا سين شين صاد ضاد دال ذال را زا سين شين صاد ضاد طا ظا عين غين فاء قاف كاف طا ظا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا. لام ميم نون واو ها همزة يا. Like it, share it and do subscribe. Alif Ustaad.